بزاف منكم كيسولوني ياك ما غنحط فلوسي في بوطاغاز غتفرقع بيا. هذه هي اول حاجه كتجي للمغربي في بالو ملي كيشوف بي واي دي. اليوم في اوتوبرو غنحيدو الماكياج على هاد البراند اللي غزا العالم. واش فراسك باللي تسلا براسها ولات كتشري البطاريات من عند بي واي دي؟ ايه، هاد الناس اللي كنا كنضحكوا عليهم باللي كيديروا كوبي كولي اليوم هما اللي كيسوقوا العالم للكهرباء. ولكن واش الشوارع ديالنا في كازا والعقبات ديال اطلس والسخونيه ديال مراكش غيرحموا هاد التكنولوجيا؟ في هاد 20 دقيقه غنوريك علاش هاد الطوموبيل تقدر تكون احسن قرار خديتيه، وتقدر تكون اكبر غلطه غتندم عليها حياتك كامله الا ما رديتيش البال لواحد 3 الخبايا تقنيه اللي غنشرحهم ليك في نص الفيديو، واللي قدروا يوفروا عليك كتر من 10 ملايين ديال الخساره من بعد 5 سنين. ولكن قبل ما نبداو هاد التشريح، عارف باللي بزاف منكم كيتفرجوا وكيستافدوا وكيخليو السماسرة مفقوسين، ولكن كينساو ما يديروا الاشتراك. هاد القناة محتاجة الدعم ديالكم باش نبقاو ديما وجهنا قاصح ونقولوا الحقيقة كيف ما هي. الا كنتي باغي تولي حريفي وما يشمك حتى شي سمسار، ورك دابا على زر الاشتراك وفعل الجرس، حيت في اخر هاد الفيديو غنعطيك واحد السر اللي كيعرفوه غير المهندسين ديال بي واي دي. يلا سخنوا الموتور وجيبوا شي كاس د القهوه ونبداو. اجي نهضروا ميكانيك. اي طوموبيل كهربائيه هي عباره على تليفون فوق رويضات، والقلب هو البطاريه. بي واي دي خرجت لينا بلايد باتري، تخيلها معايا بحال شفرات ديال الحلاقه مستفين. علاش هاد التصميم؟ حيت المشكل ديال بطاريات الليثيوم العاديه هو الثيرمال رانواي، يعني الا وقع اصطدام طوموبيل كتولي شعلة د النار ما كتطفاش. بي واي دي دارت تجربه المسمار، دخلوا مسمار وسط البطاريه وما وقع والو، لا نار لا انفجار. هذه نقطه ليك سيدي الشاري باش تنعس هاني. ولكن اجي نهضروا على عمر البطاريه. هاد النوع LFP كيتسمى بطاريه الدق والسكات، كتحمل الشحن 100% يوميا بلا ما تضرر، ماشي بحال تسلا اللي كيقول لك حبس في 80%. يعني هذه طوموبيل ديال الكرفاس وديال الخدمه. ولكن بلاتي، واش هاد القوه كتبقى هي ملي كتوصل الحراره 45 درجه في مراكش؟ هنا فين كاين التفرشيح الحقيقي اللي غنهضروا عليه دابا. ملي كتركب اول حاجه كتبهرك هي ديك الشاشه اللي كتدور بوطون، كتحس براسك في طائره ماشي طوموبيل. ولكن هنا فين خاصك تحل ودنيك معايا. هاد السوفتوير مبني على اندرويد. واش جربتي تليفون اندرويد من ورا عامين؟ كيبدا يتقال. هاد الطوموبيل كلشي فيها بالشاشه، المرايه، الكليمه، الراديو. الا تبلوكي ليك السيستم وانت في طريق السياره وبغيتي تنقص الكليمه، اش غدير؟ وباش نكونوا صريحين، بي واي دي في المغرب مازال ناقص هاد التحديثات عن بعد اللي كاينين في اوروبا. يعني الا وقع مشكل في السيستم خاصك تمشي حتى للميزون وتجلس تسنى. واش هاد الرفاهيه الرقميه كتستاهل هاد المخاطره؟ خصوصا اننا في المغرب مازال ما عندناش مهندسين سوفتوير ديال السيارات في كاع المدن. نهضروا بلغه الدرهم اللي كتقرص. المغربي كيشري الطوموبيل وعينو في نهار غيبيعها. في المازوت كنعرفوا ثمن السوق. في الكهرباء وخصوصا الشينوا حنا مازال في حق التجارب. تخيل تشريها ب40 مليون ومن ورا 3 سنين تبغي تبيعها وتلقى الثمن طاح ب50%. علاش؟ حيت التكنولوجيا كتبدل بسرعه. السماسرة دابا كيبداو يبردوا لك السوق. ودي هادشي راه غير بيل، فين غتشحنها؟ نصيحتي ليك كاوتوبرو، الا باغي تشري بي واي دي شريها باش تكسبها 7 سنين للفوق باش تحل الفلوس المازوت اللي وفرتي. اما الا كنتي من النوع اللي كيبدل كل عامين، هرب منها دابا قبل ما تضيع رزقك في لا ديفالوياسيون. وصلنا دابا للزبده. واش بي واي دي اتو 3 او LCL هما احسن ما كاين في السوق؟
كقيمة مقابل سعر، وبكل صراحة الجواب هو نعم. هاد الناس فوتوا المنافسين بسنوات ضوئية في الهاردوير. البطارية ناضية، السيستم ديال الأمان كاين، والثبات في الطريق كيبهر. ولكن كيف ما قلت لكم في الأول، كاين واحد السر الخفي اللي السماسرة والوكالات كيهربوا من الهضره عليه، وهو اللي غيفرق بين الهمزة وبين المصيبة. ملي تمشي تشري BYD مستعملة أو أي كهربائية، ما يغركش الكيلومتراج. واخا تلقى طوموبيل ضاربة غير 10,000 كيلومتر، راه تقدر تكون البطارية ديالها شبعانة دق. علاش؟ ديما قلب على حاجة سميتها SOH أو State of Health. كاينين الناس كيشحنوا غير بفاست تشارج، الشحن السريع، يوميا، حيت ما عندهمش شاحن في الدار، وهذا الشيء كيسخن الخلايا وكيقتلها قبل وقتها. طوموبيل ببطارية فيها 85% صحة راه فقدت 15% من قيمتها الحقيقية، واخا تكون باقة بميكتها. نصيحتي الأوتو برو، دي معك خبير فيه جهاز فحص متطور، وقلب البطارية خلية بخلية قبل ما تسني العقد. إخواني، احنا في أوتو برو هدفنا هو نحميو رزقكم، وما كيهمناش نرضيو حتى شي شركة، كيهمنا المشاهد المغربي يخرج رابح. اشتراكك دابا في القناة وتفعيل الجرس ماشي غير دعم لينا، بل هو تأمين ليك باش ديما توصلك المعلومة الحقيقية بلا زواق. وقبل ما نسدو هاد الحلقة الدسمة، أنا دابا في حيرة من أمري ومحتاج رأيكم. كاينين جوج طوموبيلات دايرين قربالة في القروبات ومطلوبين بزاف. واش بغيتو الفيديو الجاي نديرو فيه تشرشيح للداشيا سبرينغ الكهربائية، طوموبيل الدراوش، ونشوفو واش بصح كتصبر للتكرفيس، ولا بغيتو ندخلو لعالم الفخامة المسمومة ونهضرو على الرانج روفر سبورت والمشاكل اللي كيطيحو فيها الناس؟ كتبوا لي في التعليقات الاختيار ديالكم، والاختيار اللي غيلقى اكبر عدد ديال اللايكات هو اللي غنصور عليه الاسبوع الجاي. تبارك الله عليكم، وما تنساوش، طريق طويلة، اختار اللي يوصلك هاني.